السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خاوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما وعدناكم خاوتنا، أثاث ثقة toujours كاين جديد. اليوم راح ن proposer لكم أرقى يعني كما نقولوا غرف نوم في مدينة القليعة. مرحبا بكم خاوتنا، اليوم راح proposer لكم شوية les chambres، يعني خاوتنا زيارة خفيفة في المحل، اتفضلوا معنا. نبداو لكم خاوتنا يعني ب la chambre ازميرالدا كما يقولوا خاوتنا، اللي فيها 3 portes coulissantes، يعني على اليسار فيها quatre étagères، حاب يقول خمسة دلفات لداخل كما راكم تشوفوا فيها لنا خاوتي. عندك فيها deux spots الفوقا plus LED هنا داخل، ال motif تاعها شباب ما شاء الله خاوتنا. ال côté فيه quatre étagères خمسة دفات، وال milieu خاوتنا فيها la tringle. نقعدوا مع les lits خو، les lits تاعها خاوتنا اللي فيه 1.60 sur 1.90، يحتوي على بوف يعني coffret لداخل، كاين بزاف ناس تحوس عليه. capitonnage تاعها ما شاء الله، capitonnage تاعها لنا خاوتنا bien fini ما شاء الله. فيها ال LED روزازا في الوسط. table de nuit تاعها خاوتنا اللي bien finie، فيها un tiroir، قاعدة زجاجيه plus LED. زيدوا قعدوا معنا نوريكم coiffeuse. coiffeuse تاعها خاوتنا اللي جاية L، مخدومة bien finie، motif تاعها شباب تاع ال miroir، فيها trois tiroirs كما راكم تشوفوا فيه، plus tiroir secret خاوتي هاوليك. السعر تاعها 13 مليون و800، السومه تاعها 13 مليون و800. وعندنا pack promotionnel على بالكم به خاوتنا المتابعين تاعنا، اللي فيه semi coffret، matelas D 30، porte-manteau، pouf، زوج مخايط ومسند ب 3 ملايين. حاب يقول السعر تاع la chambre هذه 16 مليون 800 complet و 13 مليون و800 وحده خاوتنا. زيدوا اقعدوا معنا proposer لكم la chambre deuxième خاوتي. مع كيما كنتم مع la chambre ازميرالدا، رانا جبنا لكم la chambre هي مندوزا وطورناها ام دي زد. ام دي زد خاوتنا هذه اللي راهي la chambre مندوزا كيما راكم تشوفوا فيها 4 portes يعني coulissantes كيما راكم تشوفوا. الداخل فيها quatre étagères، حاب يقول خمسة دفات. الباليو تاعها كاع multiplié خاوتنا. الداخل كيما راكم تشوفوا فيها la tringle. وانا خاوتنا واش كاين على اليسار كاين على اليمين. نزيدو نقعدو خاوتنا الراية تاعها يعني بزاف شابه كيما يقول لك ما فيهاش ربيع وكذا وهنا. ال métrage تاعها 2 متر 50. ونقعدو دوكا خاوتنا مع table de nuit اللي طورناها في le lit تاعها، درنا لها LED هنايا خاوتنا، capitonnage تاعها كاع galaxy يعني ما شاء الله. ال table de nuit تاعها فيها deux tiroirs يعني bien finis لداخل، فيها قاعدة زجاجيه. البونك تاعها فيه 1.60 sur 1.90 خاوتنا. ال cadre تاعها كاع capitonné. زيدو نقعدو مع coiffeuse خاوتنا اللي خدمناها لها L، خدمناها لها L، طورنا في coiffeuse تاعها خدمناها لها L، يعني حاجة شابه. ال motif تاعها bien fini، surtout finition خاوتي، finition صحة. les tiroirs داخل bien finis راكم تعرفوا خاوتنا، عند اثاث ثقة finition صحة كيما راكم تشوفوا فيها trois tiroirs خاوتنا. كيما قعدتو دوكا مع la chambre MDZ، السعر تاعها اللي هو يوصل 13 مليون و800. وال pack راكم تعرفوا خاوتنا اللي فيه semi coffret و matelas D 30، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند ب 3 ملايين. حاب يقول تقام لك 16 800 مع النقل والتركيب. ومرحبا بكم في هذا الثقة. ودوك نزيدو ن proposer لكم la chambre واحدة اخرى، قعدوا معنا خاوتنا ما تزابيوش. خاوتنا كيما كنتم مع la chambre MDZ، رانا جبنا لكم عاودنا ولينا la chambre لاراندو اللي يعني ارقت غرف نوم في مدينة القليعه خاوتنا، اللي شابه بزاف يعني باهيه وحاجه ما شاء الله، وصنع محلي كما يقولوا، صنع تاع بلادك. وخاوتنا كما يقول لك نشكركم كما يقولوا هنا، نشكركم على les commentaires تاعكم. وحنا ماذا بينا شغل نديرو لكم كاع les possibilités تاعنا على جال باش نرضيوكم خاوتنا. ومرحبا بكم اللي لاراندو هذه اللي فيها 3 portes coulissantes خاوتنا كما راكم تشوفوا فيها، يعني بزاف شابه كيما راكم فيها deux tiroirs تحتها، فيها LED تحتها، عندك فيها LED هنا يا خاوتنا، فيها trois spots. la couleur تاعها بزاف شابه في ال blanc خاوتنا، les motifs تاعها بزاف شابين يعني bien fini كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي. تفضلوا. يعني ما شاء الله. نقعدوا مع l'armoire خاوتنا الداخل اللي فيها quatre étagères bien finies داخل الالومنيوم وكذا، فيها double pattes حتى خاوتنا، rail تاعها تركيه، يعني ما فيهاش تقربيع، خمسة دفات لداخل. plus عندك هنا فيها la tringle، يعني ترفد لداخل ما شاء الله. وال côté منا خاوتي عندك فيها quatre étagères وترفد ما شاء الله، فيها خمسة دفات. دورو خاوتنا le lit تاعها، le lit تاعها كيما راكم تشوفوا فيه capitonnage تاعها بزاف شباب خاوتنا، اللي ف l'anti-tache، فيها rosace في الوسط تشعل ال LED خاوتنا. العقاش هذايا fixé، يعني ما شاء الله كاين بزاف عباد يخافوا يعني العقاش هذا. ال métrage تاعو فيه 1.60 sur 1.90 كيما راكم تشوفوا فيه. ال capitonné تاعها خاوتنا او l'encadrement تاعها كاع capitonné كاع l'anti-tache، ب les pieds تحتا. table de nuit تاعها خاوتنا اللي فيها هايدا زجاجية plus LED مول المرايا، tiroir تاعها bien fini لداخل خاوتي، يعني ما شاء الله. دوكا ندورو la coiffeuse تاعها خاوتنا، coiffeuse تاعها هايليك فيها trois tiroirs، يعني bien fini لداخل خاوتي. finition ما تحكيش خاوتنا، surtout صبيغه تاعها خاوتنا ما تحكيش، finition ما شاء الله خاوتنا. ال motif اللي في الباب درناه في ال coiffeuse اوليك، rosace هديه، قاعدة زجاجيه خاوتنا. وكيما راكم تشوفوا المراية تاعها ما شاء الله، capitonnage فوق في l'anti-tache، يعني chambre ما شاء الله خاوتنا. السعر تاعها اللي تواسي 15 مليون و800. وال pack تاعنا يعني اللي راكم تعرفوه خاوتنا، اللي فيه sommier coffré، matelas d'hydrante، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند ب 3 ملايين فقط. bon خاوتنا ال pack هذا كون تروح تشري ailleurs تلقاه يسقام لك واحد 5 مليون 500 خاوتنا، وحنا عندنا اثاث ثقة 3 ملايين فقط. حاب يقعد تسقام لك 18 مليون و800 بالنقل والتركيب. ومرحبا بكم معنا، ومازال نزيدو نوريكم les chambres، قعدوا معنا ما تزابيوش خاوتي. خاوتنا كيما كنا معنا chambre la reine 2، رانا جينا يعني la chambre caballo. Caballo هذه خاوتنا اللي شغل mix، فيها deux portes ouvrantes، deux portes coulissantes كيما راكم تشوفوا فيها خاوتي. فيها ال LED بالتحت، عندك فيها deux tiroirs plus LED هنا في الباب خاوتنا، spot لا ماشي بلاني الفوقه، تاج تاعها كيما راكم تشوفوا فيه، ال motif تاعها بزاف شباب خاوتنا. عندك على la droite بسم الله quatre étagères، حب يقول خمسة دفات، هادو toujours على la droite خاوتنا، فيها trois étagères خمسة دفات. Sur la gauche خاوتنا واش كاين منا؟ كاين quatre étagères plus خمسة دفات. وال côté هذا خاوتنا فيه la tringle، la tringle تجي داخل خاوتنا. نروحو le lit تاعها خاوتنا، البونك تاعها اللي فيه 160 على 190، capitonnage تاعها كاع في l'anti-tache خاوتنا، finition تاعها ما شاء الله، فيه ال LED في l'arrière تاع le lit كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي، يعني bien fini ما شاء الله. Encadrement تاعو كاع anti-tache خاوتنا، يعني حاجة شابه ما شاء الله. Table de nuit تاعها خاوتنا هايديك فيها tiroir bien fini لداخل، LED من تحت خاوتي، قاعدة زجاجيه ما شاء الله. نروحو la coiffeuse خاوتنا، coiffeuse تاعها خاوتنا شابه بزاف، جاية بيرو، فيها LED من تحت، فيها deux portes plus tiroir secret، plus tiroir واحد اخر secret فوقها خاوتي، يعني الانسان يحط فيه صوالحو. قاعدة زجاجيه، finition تاعها ما شاء الله، la couleur تاعها ما شاء الله خاوتي. فيها عندك التاج تاعها bien fini، plus ال LED مول المرايا خاوتي. وقعدوا معنا خاوتنا. السعر تاع la chambre caballo هذه 16 مليون و 16 مليون و 800. وال pack راكم تعرفوه خاوتنا، اللي فيه sommier coffré و matelas D 30، porte-manteau، pouf، زوج مخايط ومسند ب 3 ملايين. وكما يقول لك اقعدوا معنا ما تزابيوش، مازال نزيدو نوريكم les modèles واحد اخرين. مرحبا بكم خاوتي. كما كنتم مع la chambre يعني caballo، رانا جينا la chambre arabesque. arabesque هذه يا خاوتنا اللي فيها 3 portes coulissantes كيما راكم تشوفوا فيها، يعني la couleur تاعها في المية الفلامي، حاجة شابه ما شاء الله. خاوتنا عندك ال motif تاعها لهنا كيما راكم تشوفوا فيه، الدهبي تاعها خاوتنا داير عليها كيما راكم تشوفوا فيه، finition تاعها ما شاء الله، يعني اللي ما يعرفش يحسبها hêtre خاوتنا، اللي ما يعرفش ال bois. عندك فيها deux spots الفوقا كيما راكم تشوفوا فيها، ب l'incision الزجاج تاعها داخل خاوتنا، يعني حاجة شابه ما شاء الله. هاد اثاث الثقة خاوتنا كيما يقول لك صحة و finition. ال bas تاعها هاوليك كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي في المية الفلامي، هنا couleur وهنا couleur، يعني bien fini ما شاء الله. ال bois تاعها première. ندخلوا داخل الارموار خاوتنا اللي فيها quatre étagères، حب يقول خمسة دمات. ال milieu تاعها la tringle plus étagère خاوتنا، وال côté اللي قلنا كيف كيف خاوتي فيه quatre étagères plus خمسة دمات. le lit تاعها خاوتنا فيه 1.61 1.90 كيما راكم تشوفوا فيه، capitonnage تاعها بزاف شباب، يعني bien fini 45 لداخل، حاجة شابه ما شاء الله. فيه متر وستين على متر وتسعين. encadrement تاعها كاع في l'antitache خاوتي، les pieds تحتا مرفود على القاعة. table de nuit تاعها خاوتنا اللي فيها tiroir يعني غامق ما شاء الله، قاعدة زجاجيه مرفوده على القاعة اللي فيهم تحت. ال motif اللي كاين في l'armoire كاين في table de nuit خاوتنا. نروحو coiffeuse تاعها، coiffeuse تاعها خاوتي اللي جاية بيرو كيما راكم تشوفوا فيها quatre tiroirs bien fini ما شاء الله. نفس ال motif اللي في table de nuit في l'armoire، فيها deux tiroirs sur lit كيما راكم تشوفوا فيها. الزجاجة تاعها carré 45 خاوتنا، يعني شابه ما شاء الله. السعر تاعها خاوتنا راسي 11 مليون و800، 11 مليون و100، حاب يقول كاملة مكموله 14 مليون و800، اللي فيها matelas D 30، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند و sommier coffré و transport montage 40 في ولاية خاوتنا. نزوروكم وزورونا ومازال نزيدو نوريكم la chambre، ما تزابيوش قعدوا معنا خاوتي. كنتو مع la chambre arabesque وكرانا جينا يعني la chambre ميليسا. la chambre ميليسا هذه بزاف شابه خاوتنا، اللي كيما يقول لك صنع محلي، ومرحبا بكم في محل اثاث ثقة. وكما يقول لك خاوتنا toujours كاين جديد، وكما وعدناكم وكما راكم في les commentaires، يعني شغل حنا نديرو ال maximum تاعنا يعني باش نرضيوكم خاوتنا. وتفضلوا معنا proposer لكم la chambre ميليسا هذه اللي فيها quatre portes coulissantes خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، يعني شابه ما شاء الله. عندك فيها deux portes تاع ال milieu خاوتنا بالزجاج كيما راكم تشوفوا فيها خاوتي، وعلى اليمين وعلى اليسار يعني panneau. ال LED تاعها خاوتنا هاوليك الفوقا encastré جاي لداخل، مخدومة arrondi le romain côté كيف كيف. la couleur تاعها بزاف شابه، finition تاعها بزاف شابه خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها تحتا. اقعدوا معنا دوكا خاوتنا نبداو على اليمين بسم الله. عندك فيها quatre étagères، حاب يقول خمسة دفات، وفلوس خاوتنا ال milieu كيما راكم تشوفوا فيه la tringle، و côté اللي منا خاوتنا كيف كيف، كاين على اليمين كاين على اليسار، quatre étagères bien fini ما شاء الله. le lit تاعها خاوتي اللي فيه متر وستين على متر وتسعين، capitonnage تاعو يعني simili cuir خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه، الخياطة تاعو ما شاء الله يعني bien fini. ال petit dossier تاعها خاوتنا encadrement bois وفلوس في simili cuir خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه، finition شابه. table de nuit تاعها خاوتنا هايليك، تفضلوا معنا، اللي فيها tiroir غامق، finition تاعو شابه، قاعدة زجاجيه plus spot في دار table de nuit. روحو coiffeuse خاوتي. Coffre تاعها بزاف شابه خاوتنا، ال nouveau modèle كيما راكم تشوفوا فيها، mignonne صغيره، يعني شابه، فيها tiroir كبير، plus trois tiroirs وغامقين لداخل خاوتنا. حبي قلت ترفد لك ما شاء الله. فيها les rames d'importation، قاعدة زجاجيه فوق، قاعدة زجاجيه تحت، فيها ال LED مول المراية كيما راكم تشوفوا، يعني bien finie ما شاء الله. خاوتي السعر تاع la chambre مينيسا هادي 14 مليون و800 خاوتنا، وال pack matelas D 30 sommier coffré porte-manteau pouf زوج مخايد ومسند. خاوتنا حبي يقول ال pack هذا 3 مليون، 3 ملايين. ومرحبا بكم في اثاث الثقه، وقعدوا معنا ما تزابيوش، دوك نوريكم موديل واحد اخر. خاوتي بعد ما كنتو مع la chambre ميليسا، رانا جينا انا باش نوريكم la chambre 30 30 هذه فيها 4 portes mixtes، يعني 2 portes ouvrantes 2 portes coulissantes. خاوتنا هذه شابه بزاف كيما راكم تشوفوا فيها خاوتي، يعني البالو تاعها فيها ال LED من تحت، فيها 2 tiroirs plus 4 portes، يعني زوج coulissantes زوج ouvrants خاوتنا. التاج تاعها bien fini، فيها deux spots الفوقا، يعني toujours التاج يجي عالي شوية على ال bas تاعها خاوتنا، على le haut تاعها كيما راكم تشوفوا فيه. finition تاعها ما شاء الله، يعني صبيغه ماشي كيما راكم تشوفوا ماشي papier. l'incision تاعها خاوتنا بزاف شباب، الساج تاعها برونز ما شاء الله. البوك تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه 1.60 sur 1.90، capitonnage تاعو ما شاء الله bien fini. زيدو تفضلوا معنا خاوتنا نبروبوزيكم table de nuit تاعها اللي فيها tiroir finition داخل ما شاء الله. خاوتنا كاين بزاف اللي يحسب هذا رخام، هذا ماشي رخام خاوتنا، هذا حنا دخلناه للصوب خاوتنا، جاي شغل خفيف كدا منها، فيها ال LED مول المراية مرفوده على القاعة. روحو coffre تاعها، coffre تاعها كيما راكم تشوفوا فيها trois tiroirs خاوتنا. ال motif كيما راهو هنا كيما راهو في البيبان تاع الارموار، يعني ما شاء الله. فيها زجاجة، فيها ال LED مول المراية، فيها trois tiroirs خاوتنا، trois façades ما تنساوش كيما راكم تشوفوا فيها، شابه ما شاء الله، finition تاعها ما شاء الله. كنتو مع la chambre 30 خاوتنا، وكما يقول لك مرحبا بكم في اثاث الثقة خاوتنا. السومه تاعها ال prix تاعها خاوتنا تواسي 16 مليون و800، 16 مليون 800. وال pack راكم تعرفوه، matelas D 30 porte-manteau pouf زوج مخايد ومسند و sommier coffré. وكما يقول لك ما تنساوش تتصلوا بنا وتعيطونا، و les j'aime les commentaires les abonnés bien sûr خاوتنا، ربي يحفظكم لينا و merci beaucoup. سلام، استناونا الجزء الثاني.